هنقلبه احلى عجنيه، هنفضل نقلب عليها والنار لازم تكون هاديه لغايه ما يلف كده وتعمل ايه زي الملبن اهو، كل ما ده تلم بالشكل ده اهو، احلى شويه عجميه. كل شويه طول لما تلميها كده اهو، زي البشاميل بالظبط بقى لما بتلميه اهو، احلى عجميه ولا احلى ولا اروع. هنحط السمنه، ربع كوبايه سمنه، وهنحط ربع كوبايه سمنه وربع كوبايه دقيق ونقلبها.